الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. معنا اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حاج عبد الجليل، يا مرحبا. أهلا يا دكتور، ازيك يا دكتور وعليك؟ الله يبارك فيك. بارك الله فيك، بارك الله فيك. آمين يا رب العالمين. ألف سلامة، خير. الله يسلمك يا دكتور، الحمد لله، فضل من الله كبير، نحمد الله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إيه اللي كان عندك يا حاج عبد الجليل؟ والله يا دكتور أنا جاتني الحالة دي كان عندي ولد في ثانوية عامة أزهرية، كان متفوق جدا نبغى يعني، فضل من الله. نعم. فامتحن الدور الأول وبعدين جه في مادة فقالوا له أنت ما تدخلهاش، يعني جات له ظروف مرضية كده فما حضرش المادة دي. نعم. فطبعا متفوق وجايب حوالي 98% حضرتك، وقالوا مش هتدخل الماده دي. فانا جات لي زي شويه زعل، قعدت بقى اشرب شاي وقهوه طول الليل وبتاع، وصبحت الصبح خدوني ودوني للدكتور، تعبت فعلا. وبعدين؟ فرحت للدكتور فبيقول لي فيك، قلت له والله الامر يحصل، تعبان ومرهق وما بنامش يا دكتور والكلام من ده كله. فقال لي يعني قلت له والله حاسس بحاجه، قلت له لا مفيش حاجه. فحاجات له ظروف يعني على بتاع الولد اللي هو ده. بعدين؟ فقعدت قال لي حل السكر. كان بقى كنت خاسس ووشي فيه شحوم وتعب وعلى الاخر يعني بنرضي الله. فحللت سكر، فقلت للدكتور حلل لي بالمره فيروس بي سي. نعم. فحللت الفيروس، قال لي عندك سي. عندك فيروس سي؟ قال لي عندك فيروس سي. نعم. فطبعا يعني بقى جت بقى حاله اكتئاب ونفسيه تعبانه وتعبت وما بقتش قادر اقوم اطلع بره وانام كتير او من النوم، انا يعني في حاله نفسيه صعبه جدا. المهم ربنا اكرمني ورحت للدكتور، قعدت بقى خدنا على الدكتور هنا واداني حولنا على التامين الصحي، رحت التامين الصحي قعدت اكشف حضرتك يجي 3 شهور وانا اعمل تحاليل فيروس واعمل تحاليل، خدوا مني عينه كانت تعبوني فيها جدا ولغايه يعني تعبت بصراحه. لا هم قالوا تخش بقى بروتوكول الحقن والكلام ده. لغايه ما ادوني الجواب اللي هو بتاع الجواب اللي هو اللي انا اروح اخد الحقن يعني. لا حول ولا قوه الا بالله. ففي الحقيقه احد الاصدقاء جه يشوفني، يعني طبعا انا قاعد في مدينه، فقرايبي جايين يشوفوني بقى، اللي جايين بالعربيات وجايبين كل ليله بقى قاعدين قدام الباب، والله بقى خالتي تقول لي يا ابني انت عيالك صغيرين يا ابني كده، مش يعني بيواسوني. ايه ده كان بيودعوك يعني؟ يعني انت خلاص بقى هتموت وعيالك صغيرين واللي يربي العيال مين والكلام من ده كله بقى، المجاملات ده كله. فطبعا قلت لها والله يا خالتي الاجل بيد الله سبحانه وتعالى، وان كان ليها هموت من غير اي حاجه، ده الامر بيد الله سبحانه وتعالى، ملوش دعوه بالمرض. صحيح. فالمهم ربنا اكرمني باحد الزملاء جه يزورني. فبيقول لي انت عملت ايه؟ بقول له ده انا معاك جواب وراح اخد الحقن دي في المعهد في مصر. فقال لي اوعى تاخد الحقن. قلت له طب ما فيش حل غير الحقن، ما فيش بديل غير الحقن. قال لي لا انا معايا اسمه دكتور هودي، خده وروح وان شاء الله ربنا يكرمك. فطبعا كل ما اسمع على الحقن يا دكتور الاقي اللي يقول لي بيقعد 3 ايام نايم في البيت وما بيروحش الشغل. طب انا هاخد اجازه من الشغل وانا موظف باخد 700 جنيه كاب والعيال يعني جاتني حاله برضه نفسيا تعبت اكتر. يعني المهم ربنا اكرمه خط على ربنا يدينا الصحه يا رب ويزيده في حسناته ويكرمه، وان شاء الله اللي بيعمل خير ربنا يا دكتور مش هيسيبه لا بصراحه. طبعا. المهم طبعا رحت للدكتور صبحي فلقيت الانزيمات بتاعتي مرتفعه جدا، الصفرة، الهيموجلوبين، يعني كانت حاله سيئه جدا بصراحه بما يرضي الله. فانا يئست بصراحه، طب هاخد اجازه يعني كانت نفسيا تعبان. يعني انت خدت حقن فعلا يا حاج عبد الجليل؟ لا ما خدتش، ما انا ما رضيتش اروح بقى، ما انا قلت هو اصلا ينفع تاخد حقن؟ ازاي عندك السكر وعندك الحاله العامه بتاعتك كده ما تستحملش اصلا حقن واحد؟ ما انا بس مش لاقي طريق. طب امشي فين؟ ما انا مش عارف اي حاجه امشي بيها. طيب هروح فين؟ ما انا مش عارف اي حاجه يا دكتور. بعدين؟ فبما يرضي الله رحت للدكتور صبحي، الله يديله الصحه يا رب، وربنا يكثر من امثاله وامثالك يا دكتور ابراهيم. انتوا يعني فضل من الله عليكم وعلينا احنا.
الحمد لله. اخدت اداني الجرعه الاوليه العلاج الالماني ده ممتاز جدا جدا جدا، وانا بقول لك ده انا زدت حوالي 8 كيلو بفضل من الله. ودلوقتي حتى زمايلي واصحابي لما بيشوفوني بيقولوا ايه ده، ايه اللي انت فيه ده؟ قلت لهم ده فضل ربنا علينا وفضل الدكتور صبحي. يعني الهمدان والهفتان والهبوط والوقعان في الارض الكلام ده عمل ايه؟ لا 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 لا، مفيش خالص من ده كله يا دكتور. لا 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 لا، ده الحمد لله دلوقتي بقيت اقوم الساعه 6 الصبح بدري واروح شغلي وبقيت اقعد وبقيت نشط وبنام 8 ساعات يعني اعرف ان مريض الكبد ده ما ينامش 8 ساعات متواصلين. نعم. انا دلوقتي بفضل من الله بنام 8 ساعات متواصلين ونشط واتكلم مع دي وبقيت فرحان. والله اقسم بالله النهارده واحد بيقول لي هاخد الحقن، قلت له اوعى تاخد الحقن لازم تسيب اثار. طب الناس اللي بيودعوك عملوا ايه دلوقتي؟ نعم؟ الناس اللي بتيجي تودعك عشان خاطر عارفين انك خلاص هتموت عملوا ايه دلوقتي؟ لا ده دلوقتي بيقولوا مش هنحلل العظام وهي رميم. لا لازم تعرف اللي حواليك يا حاج عبد الجليل، لان دي امانه ورساله وشهاده. والله يا دكتور اقسم بالله العظيم النهارده لسه مدي عنوان للدكتور صبحي، قلت له روح خد العلاج الالماني. انا عايز اكتر من كده، عايز الدكاتره اللي انت كنت بتتابع معاهم عايزك تقول لهم لازم يشوفوا الموضوع ده. عارف حضرتك انا رحت التامين الصحي كان بيدونا كان اهمال بصراحه في التامين، كان يدوا لك التحليل يقول لك تعالى بعد 15 يوم خده. طب وده كلام لما زهقنا من التامين الصحي خالص بقى، وبعدين يا ريت فيه معامله كويسه فيه. طب بص انت الحمد لله ربنا انقذك من الحقن ومن الادويه ورجعت تاني طبيعي، وانا بقول يعني ده فضل من ربنا عليك نعم. بس انا اقول لك على اخر حاجه قبل ما اقفل معاك. صاحبك اللي قال لك ابعد عن الحقن ده كانك كنت واقع في بحر ملوش اخر ومد ايده انقذك من الغرق. انا بقول حضرتك يا دكتور ما هو خد الالماني كان عنده، يعني هو كان له تجربه. كان عنده الفيروس وخد العلاج الالماني وربنا اكرمه وراح حلل وعمل طلع البي سي ار نيجاتيف وحلل الفيروس نيجاتيف وفضل ما هو اللي اداني وقال لي امشي. ما كنتش مصدق لما جاب لي التحليل وقال لي عوده كمان، ما كنتش مصدق لان ما كنتش لاقي بديل الا الحقن. طب الحقن هضطر ناخد اجازه سنه فيه. وفي حاجه يا دكتور اشهد الله اقسم بالله العظيم امبارح انا كنت عند الدكتور صبحي، واحد قال لي خدت ال 48 حقنه وبعد 3 شهور يعني خد ال 48 طلع مفيش عنده، بعد 3 شهور راح حلل تاني لقي الفيروس موجود تاني. ده كتير يا حاج عبد الجواد. ان شاء الله بعد كده انت بس اهم حاجه ربنا يرزقنا الاخلاص واياك ونوصل الرساله دي للناس ومش عايزين حاجه. السلام عليكم، جزاك الله خير يا حاج عبد الجليل. السلام عليكم. معانا اتصال تاني. ايوه السلام عليكم. ازيك يا حاج عبد الجواد؟ الف سلامه ليك. ربنا يخليك. ازيك؟ هو المداخل اللي قبلك اسمه عبد الجليل وانت عبد الجواد، هو ايه الموضوع؟ انا بقى اسمي عبد الجليل. الله ما شاء الله. إيه يعني الموضوع فيه يعني كده قدر. اتفضل. الحمد لله. انت كان مالك؟ والله يا دكتور انا كان بيجي لي صداع جامد وهبوط وتكسير في جسمي ورعشه في ايدي وبعدين ما كنتش عارف ان في عندي يعني فيروس، فكان عندي حصوه على الكلى رحت اعملها في المستشفى عندنا في كوبري القبه جيش يعني، فقالوا ان عندك فيروس. وبعدين رحت عملت بي سي ار لقيت عندي 11 مليون. 11 مليون. فقلت لهم يعني قالوا انت ممنوع عليك الحقن عشان انت عندك 60 سنه. عندك تلوث. انا بقى سبت موضوع الحصوه خالص وقلت لا لازم اشوف من البلوه دي حاجه. انا بقى رحت لدكاتره اعصاب وعاملين يدوا لي عشان الصداع والحاجات ديت بطنه كان ايه عندك غير الصداع؟ كان في خمول كده وارهاق وفقدان في الشهيه؟ ده خمول في جسمي وتكسير كده في جسمي ورعشه في ايدي وحاجات غريبه كده. نعم. كنت اقوم الصبح مش قادر اقوم، انا اقوم جسمي مفيش عشان اقدر اتحرك اخد دش وامشي بقى حالتي حاله يعني. نعم. فلما اكتشفت ان قلت اتعالج قالوا لي لا انت مالكش حقن. فقعدت اسال بقى وبتاع ناس يقولوا لي مش عارف عشان مش عشان. المهم لقيت شفت حضرتك في قناه الناس كان من فتره. نعم. فرحت واخد التليفون اتصلت راحوا مدين لي عنوان العياده اللي هي في العاشر. انا قناه الناس ما اتكلمش عن الموضوع، انا كنت بتكلم قبل كده على قناه الحكمه
ايوه على الحزمه بالظبط، ايوه على الحزمه. بس عشان خاطر بالظبط. بس ف رحت لحضرتك وشفت التحاليل والبتاع وخدت الدواء اللي هو العقار ده. بس انا يومها قلت لحضرتك ايه رايك في جسمي، يعني مستحق ان انا اعمل موضوع الاكل واقعد. قلت لي لا جسمك كويس مش لازم. وانا بقى فهمت خطا، عكيت في الاكل، كنت باكل اي حاجه سنين من السنين. خدت جرعتين 2، انا لقيت جسمي اتحسن بقى، فقلت ايه فيها ايه، رحت واخد كمان علبه. بعدين بعد الكلام ده بقى رحت عملت تحليل ثاني، فلقيت ال 11 مليون لقيتهم بالظبط 1,050,000. مين اللي قال لك اعمل PCR بقى تاني؟ اللي قال لي ايه؟ احنا بنقول ما حدش يعمل PCR، لان مره يطلع مره ينزل ومتوه الناس، دخلنا في الانتهاء. اللي حصل بقى يعني انا قلت اطمن يعني. نعم. فلقيت ال 11 مليون بقوا 1,050,000 بس. نعم. انا بقى ما كنتش عملت الPCR بعد ما خلصت العلاج، ده انا عملته بعدها بشهر او شهرين، يعني قطعت العلاج. والحالة عامة؟ لا الحمد لله 100 بس بدات انا بقى في العلاج تاني مع الدكتور صبحي، حضرتك قلت له روح له. خدت شهر واحد وثاني لسه يا دوبك عامل اعاده، اللهم صل على النبي الحمد لله يعني. عليه الصلاه والسلام. يعني الرعشه والهمدان والهفتان والهبوط. لا الحمد لله، ده كان كمان على فكره حضرتك صفائح الدم عندي كانت وصلت ل 109. وبعدين؟ لما خدت الدواء وصلت ل 155 تاني. ما شاء الله لا قوه الا بالله. الحمد لله رب العالمين. يعني ما عادش في حاجات يعني من المخلفات القديمه والاثار اللي كنت انت يعني عمال لا ده انا عندي سكر، لقيت نفسي بموت. الدواء بتاع السكر بعد ما خدت العقار لقيت نفسي بقى عقار فتري نزل السكر هو لوحده، فبدات انزل الجرعه لحد ما وصلت للربع. الله اكبر. يعني الحمد لله. لو نظمت الاكل ان شاء الله ما تحتاجش. دلوقتي يعني الحمد لله بقيت طبيعي، يعني دلوقتي بنعيش حياتك بشكل الحمد لله الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ربنا يكرمك يا دكتور. يعني التحول قبل العلاج من بعد العلاج يعني كده انت بتتكلم معنى كده من 180 درجه يا حاج عبد الجواد. سبحان الله العظيم. يعني مش عايز اقول لحضرتك ان براود، يعني عقلي بيراودني ان انا اجري رياضه. ما بقول لك يعني تحول 180 درجه من حاجه للضد. الحمد لله رب العالمين. انت عندك كام سنه؟ انا عندي 62 سنه. معقول؟ والله. وعايز تجري؟ والله. لا ده كمان على فكره اقل يوم ما فيش بنتين 5 كيلو. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. مش عايزين نحسدك انت راجع عديت ال60 ولسه عايز تقوم تلعب كوره وتجري. لا احنا اللي محتاجين بقى حد بقى يساعدنا في اللي احنا فيه. جزاك الله خير، ربنا يتم شفاك على خير. طبعا بدون تعليق، اظن المكالمه مش محتاجه اعقب عليها. معنا اتصال. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ام ياسمين ازي الحال؟ الله يسلمك الحمد لله. الف سلامه يا ياسمين. يعني والله انا يعني ربنا عالم ان انا فرحت قد ايه، لان طبعا بعتبر ان دي بنتي، ما لا يمكن احدكم حتى يحب الاخير ما يحب لنفسه. الف سلامه ليها. ايه اللي حصل؟ وبصراحه وهي عندها 3 سنين، قصدي في ثالثه ابتدائي، كانت فجاه كده لقيت ايديها ورجليها ورموا وعندها الم شديد قوي. فوديتها للدكتور، الدكتور قال لي هي بصراحه عندها ميكروب سبحي، فيدي لها في علاج مفيش فايده، مفيش اي نتيجه. فرحنا قال له ده لازم توديها لدكتور انف واذن، ودينا لدكتور انف واذن قال ده عندها اللوز ملتهبه ولازم تشيل اللوز. فبصراحه قعدنا يدي لها في علاج، فقلنا مفيش فايده، اضطرينا بقى نعمل لها عمليه اللوز. الياسمين تتحسن مفيش برضه اي تحسن خالص. فرحنا وديناها لدكتور اطفال، دكتور اطفال اول ما شافها قال لي كده حرام عليكم، ده ما كانتش محتاجه ان هي اللوز تشيلها، ده هي عندها روماتيد. انتوا مش عارف ازاي كل الدكاتره دي ما تعرفش ان الحاجه دي عندها. فبصراحه قال لنا في دكتور صاحبي روحوا له هيأكد لكم اكتر، رحنا له بصراحه اكد لنا. وقلنا الحمد لله، بصراحه كنا زعلانين جدا احنا باباها ان احنا فوجئنا يعني ان هي عندها حاجه زي كده.
وهي كانت تعبانه قوي، فخدناها بصراحه ورحنا على مصر لدكتور في مصر. الدكتور ده بصراحه يعني كل نقول له طب يعني هتخف امتى؟ قال ما اعرفش، يعني لما حسني مبارك يموت وكده. فقعدنا بقى ما رضيناش نروح له تاني، فرحنا للدكتور بقى في الفيوم عندنا، مشينا معاه بقالنا 3 سنين، هي في 6 دلوقتي يا سنين. فبصراحه وانا بتاخد بقى كورتيزون ومسكنات، فسمعت كتير ان الكورتيزون والمسكنات بيتعب بعد كده وبيأثر على حاجات كتيره. يعني بغض النظر ان ياسمين بغض النظر بيتعب، كان مريحه طيب من الالم اللي عندها والورم والحاله اللي هي فيها؟ لا للاسف الورم عمره ما راح، كان دايما موجود، والالم بقى كان مده محدده، يعني لو خدته بالليل الصبح ابص الاقي هي عماله تعيط جامد والالم شديد قوي مش متحملاه. فكنت اديلها واحده ثانيه، اول ما المفعول بتاعي يروح تلاقيها تعبت جدا وعماله تعيط بقى عياط شديد من كتر الالم. فالحب بصراحه والله اصلي اقول يا رب دلنا على العلاج الصح، العلاج اللي هو فيه خير ليها دلنا عليه. ففجاه كده لقيت سيادتك مع التليفون، يعني حضرتك بتتكلم وكانت معاك واحده عندها روماتيد، فقلت اكيد بقى ربنا جعلك سبب ان شاء الله في شفاء ياسمين، عشان كنت بدعي كتير قوي ربنا ان هو يدلني على العلاج الصح وكده. فكل شيء بصراحه كل شويه قعدت تابعتك شويه، ورحت بقى صليت ركعتين استخاره وقلت بقى اتكل على الله، واتصلت بحضرتك، اتصلت بالارقام اللي بتظهر تحت الشاشه دي. فالمندوب رد عليا فعطاني بقى رقم الدكتور صبحي خطاب، فاتصلت بقى بحاجات وكل حاجه كانت متسهله ومتيسره. سبحان الله بتقول يا رب لو في خير يسر ويجعل كده فيه خير. فالحمد لله اول ما احنا بقى بصراحه كانت اول ما دخلت على الدكتور صبحي كانت تعبانه خالص، يعني ما كانتش بتمشي، كان بابا هو اللي بيشيلها بصراحه وكانت تعبانه قوي. فاول ما دخلنا عند الدكتور بصراحه يعني زعل عليها وراح عامل لها الاشعه وكده، قال الحمد لله يعني ان شاء الله تبقى كويسه، وعطلنا بقى العلاج الالماني ده، فربنا جعله سبب يعني الحمد لله. ربنا ما ينساش حد وربنا يبارك لنا فيكم. طب قولي لي بقى اللي اتغير ايه؟ كان عندها ورم في المفاصل وكان عندها الام شديده وكان عندها يعني بصراحه عندها التهابات كمان في صدورها، مع ان هي كانت شايله اللوز، بس فجاه كده لقيت تحت صدورها كده التهاب كده ومنظرها كده وارم. وقبليها بحوالي يعني 6 شهور كده كان في تحت ودنها كانت زغميده كبيره كده، راح ابو بيدلها في مضادات حيوي وكده لحد ما راحت، وبعد كده بقى جت فين قدام. فبصراحه في الوقت ده بقى كنا رحنا بقى عند الدكتور صبحي خطاب، فبقدره الله يعني لسه لحد دلوقتي ما خلصتش اول علبه، فالحمد لله الورم اللي في ايدها ما شاء الله اختفى خالص ما شاء الله، وهي اللي في زورها الالتهابات ما شاء الله اختفت برضه ما فيش. يعني الغدد الليمفاويه الملتهبه اللي كانت في زورها والحيل اللي كان عندها ده كله راح. طبعا اكبر ما شاء الله. كانت الاول كل شويه مش عارفه تاكل، كان اكلتها ضعيفه جدا وما كانتش بتاكل خالص. لما دخلنا عند الدكتور صبحي اول ما رحنا له اول مره قال انت عندك انيميا ياسمين، وكانت دايما بتشتكي بطنها بتوجعها كتير. فبقدره ربنا كل ده من ساعه تابعنا مع العلاج الالماني ده، يعني ربنا جعله سبب كبير قوي، وربنا يجعلكم دايما تنشروا الخير يا رب. طب بتاخد معاه مسكنات ولا حاجه يا ام ياسمين؟ لا الحمد لله خالص، الله اكبر مفيش اي مسكنات الحمد لله. ازاي؟ الاول كانت بتاخد مسكنات وكان شويه وترجع تاني الالم اللي عندها. دلوقتي دلوقتي مفيش اي مسكنات. لما كانت بتاخد المسكنات كانت هي 5 ساعات 6 ساعات وبص لها عماله تعيط بقى، وشديه الالم مش قادره تستحمل، الم بقى شديد بيخليها تعيط كمان. فالحمد لله بقى ربنا يعني. طب هي اللي كان الورم اللي كان في المفاصل وكده كان مخليها تتحرك وتمارس حياتها، ولا كان الوجع ده مقعدها، ولا كان عامله ازاي؟ خالص، ده كانت بتقوم من النوم كان لازم نمسك ايدها، وبابا كان يشيلها كتير. والله بابا كان يعني حساس زياده عن اللزوم، فكان بيقعد بقى يعيط عليها جامد، يقول له معلش احمد ربنا بيحبنا عشان ابتلينا بهذا المرض، فاحنا لازم نصبر عليه. يعني كانت بتتشال؟ والله كانت بتتشال. الله اكبر. الحمد لله كتير والله. كان يعني الحمد لله اصحابها كلها في المدرسه كانوا زعلانين عليها والمستات بتاعتها وكل يعني واللي هنا حوالينا كل ما يشوفوها يقعدوا يقولوا ربنا يشفيك يا ياسمين، زعلانين عليها. وهي يوم العيد يعني كانت نفسها تنزل بقى تلعب مع اولاد عمها وكده، فبقت واقفه تعيط وهم واقفين يصلوا في العيد وهي عماله تعيط، نفسي ماما انزل العب معاهم. اقول لها معلش يا ياسمين ده ربنا بيحبك. بصراحه ما رضيتش بقى اعيط عشان ما اخليهاش يعني تعيط كده، بقيت احاول امسك نفسي بالعافيه اقول لها معلش ده ربنا بيحبك وكده. فحاولت بقى نزلت بس جايه نازله بقى بالعافيه
وبقت قاعده تتفرج عليهم وبيلعبوا، ولسه بقى تقوم وتجري وتلعب زي الاول. فالحمد يعني لله. الموضوع كمان كان يعني مردود النفسي على البيت كله، كنتوا عايشين في وضع صعب بالنسبه. لا الحمد لله كان وضع الحمد لله، يعني بقول لك ان الحمد لله ماشيين والله نعيط، يعني الحمد لله ربنا بيحبنا. بس احنا الواحد بقى كان بيقول الحمد لله ده ربنا يعني بيحبنا عشان افتكرنا وكده. فكنا دايما بيبقى عندنا يقين وثقه في ربنا ان ربنا يجعل فيه حل ويدلنا على حاجه خير. فتعطوه كل ما صرنا نقول يا رب دلينا على العلاج الصح. وبصراحه وانا بديلها العلاج بس غصب عني اديلها عشان يهديها يسكنها شويه عشان على طول تعبانه. بقت اديلها واقول الدعاء والله اقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. بقت خايفه بقى من كتر الكلام، بقى فاكره روجيتات يقولوا في طفيلات على الكبد. واقول للدكتور اللي هو المعالج يقول لي لا ده كلام، هم بيخافوا بس احسن حد يرفع عليهم قضيه ولا مش عارفه ايه. قلت له طب ازاي يعني حاجه زي كده؟ فبصراحه الحمد يعني لله الدكتور اللي كان بيعالجها وقعدت سنين مفيش نتيجه ومتشاله البنت وتصوت من الالم والورم، شاف الوضع الجديد بصراحه قال لنا ايه خلاص قلنا بقى 3000 جابوها واحتمال يعني حسب احتمال تعمل مفعول او ما تعملش. قلت له طب وليه نديها هنجرب فيها؟ قال جايز تفيدها وجايز ما تفيدهاش. قلت له لا شكرا. بقى ساعتها في الوقت ده بصراحه كنت متابعاك وبستخير ربنا لحد بقى ما لقيت يعني الحمد لله لقيت كل حاجه جت سهله كده، وقلت الحمد لله ده خير، واتكلنا بقى على الله ورحنا للدكتور صبحي الحمد لله. طب هيقبض علينا ليه؟ يعني ان حالات الناس تكون بتموت ولا عيانه وهي مقعد ليها بتخف، هيقبض علينا احنا ليه بقى؟ يعني هو بيقول لك هيقبض علينا احنا عملنا ايه؟ انا مش عارفه هم الناس كده، في ناس للاسف بتحبش الخير لغيرها. فربنا ان شاء الله ربنا معاكم، انتوا قدام بتعملوا حاجه لوجه الله وحاجه بتعملوها عشان ربنا كلفكم بيها، ان شاء الله ربنا يعينكم ويساعدكم ويبعد عنكم الناس اللي مش عاوزين، ربنا يكفينا شرهم يا رب. امين. واحده بصراحه امبارح كلمتني كانت واقفه بتقول ان هي راحت لدكتور صيدلي فبتقول له على العلاج الالماني ده. انا ازاي انت ازاي تجيبي حاجه زي كده؟ حرام عليكي، ده احنا بندور على القنوات دي وهنلازم هنقفلها عشان ما تعرفكمش العلاج ده. قالت له ده ازاي ده يا دكتور ما شاء الله جاب نتيجه كويسه وحلقت حماتي مش عارفه حماتها او امها على ما اتذكر، فلقيت النسبه عندها نزلت، كان عندها فيروس بتقول فيروس بي او فيروس سي. فقال لها لا ده بيضحكوا عليكم اوعى تمشي ورا. قلت له بصراحه اكيد ما سمعتش حاجه، حسيت ان هو كذاب، يعني ربنا حسسني كده ان الانسان ده كذاب. قلت له خرجت وقلت مش هروح عنده تاني. قلت له يا ريت ما تروحش عنده تاني. بصراحه الناس دول صادقين وبيخافوا ربنا وبيتقوا ربنا. فسيبك من الدكتور الصيدلي ده، ربنا يكفينا شرهم. امين يا رب العالمين. فربنا يعينكم يا رب ويساعدكم على دلوقتي البنت بتتحرك طبيعي وبتمارس حتى طبيعي وشكلها طبيعي وكل اللي عندها راح؟ الحمد لله هي بتمشي الحمد لله احسن من الاول بكتير. وحس كانت الاول كانت ما تقدرش تقوم لوحدها من على السرير، لازم نمسك ايدها من اولها، بس الحمد لله دلوقتي بتقوم لوحدها وتدخل الحمام وكده. بس لسه حكايه السجود ساعه ما بتيجي تصلي هي جت من يومين كده قالت لي الحمد لله وانا في المدرسه سجدت وصليت كده. قلت لها الحمد لله. طيب الحمد لله. هو طالما بتصلي عارفه ربنا وبتسجد ان شاء الله يعني ده ربنا باذن الله مش هيخذلكم فيها ان شاء الله. يا رب يا رب ربنا يعينكم على الخير يا رب. امين يا رب. جزاك الله خير يا ام ياسمين، ربنا رب يطمنك عليها ويعوضكم خير على اللي انتم شفتوه. يا رب جزاك الله خير. انتوا بقى تدعوا لنا بقى على طول، احنا بقى ما بناخدش حاجه غير الدعوات، انتوا تقعدوا تدعوا لنا وهو ده اللي هيفضل لنا ان شاء الله. بدعي لكم والله ربنا اللي يعلم، والله كل ما بشوف حضرتك بدعي لك، وما شاء الله الناس كتير قوي اللي بتتصل بحضرتك بدعي لك. جزاك الله ربنا يجازيك خير ان شاء الله. ربنا يجعلنا يا رب عند حسن ظنكم بينا. امين يا رب. ماشي يا ام ياسمين جزاك الله خيرا. جزاك الله خير. السلام عليكم. مع الف سلامه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ام محمد؟ الف سلامه عليك. الله يخليك. ازيك يا دكتور؟ طمنينا على حالك، انت في عندك حاجه غريبه؟ واحكي لي الاول انت، عشان انا لسه بقول ان ممكن يبقى تاثير العلاج اشد من تاثير المرض. ايوه. وانت حاله مثاليه بتعبر عن الكلام ده، بتقول انا خدت ادويه سامه وصلتك لحاله صعبه جدا وربنا سبحانه وتعالى انقذك بعد ما وصلت لهذه المرحله. الحمد لله الحمد لله. انا كان عندي فيروس يعني خدت الحقن كلها 48 وبعدين جيت احللت بعدها ب6 شهور بصيت لقيت رجالي تاني. رجالك تاني؟ رجالي تاني. الحقن اثناء الحقن كنت بتحس باي مضاعفات او اعراض جانبيه؟ اما خدت الحقن كنت يعني مش قادره اقول لحضرتك، كنت ما فيش خالص، عباره عن عظم ماشي في الشارع كده، لدرجه ان ولادي كانوا بيعيطوا كده عليا وجوزي.
يعني وزنك نزل ولا اقعدت يعني حصل يا فيه؟ دكتور وزني نزل وانيميا حاده ودوخه وضعف جامد وكان ارهاق في وشي خالص، وبرضه كملت ال 48. ومع ذلك خلصتهم كلهم. انا اعرف يا ام محمد اللي بياخدوا الحقن بيقول كل يوم يومين ثلاثه، يعني انت كنت فعلا بتنام في السرير او ما تقدريش تواصلي حياتك يعني؟ ايوه ما كنتش بقدر يا دكتور اقف خالص على رجلي، ولا اقدر امارس اني اعمل حبه اكل لاولادي، ولا كنت بقدر خالص اني يعني مجرد ما اقف شويه كده اقعد تاني، مش قادره خالص. هفتان رجلي ما اقدرش احمل عليها، عظمه شوكيه في رجلي، جاتني واعصابي كلها رعشه في ايدي، صفار في وشي. خلصت 48 وبرضه بصيت لقيت نفسي خلاص بقى مش قادره. طب قبل الحقن يا ام محمد كان الاعراض دي موجوده يعني من الفيروس؟ لا قبل الحقن ما كانش فيه حاجه زي كده. كنت سليم؟ ايوه وبعدين انا حللت بالصدفه كمان. يعني كنت مش حاسه انك عيانه، انت عملت كده لا ما اعرفش ان عندي خالص الحاجه دي. وواحده سليمه تحولت الى حطام. ايوه. طب العظمه الشوكيه دي جت من الحقن؟ نعم. العظمه الشوكيه دي كان سببها الالهام؟ من الحقن يا دكتور ما كنتش بقدر اقف على رجلي خالص، كنت بنزل على السرير كده عايزه امسك حاجه كده في رجلي كده في ايدي على اساس ان امشي اعدي كده بيها، مش قادره خالص احط كعب رجلي على الارض. طب وبقيه المفاصل ما كانش فيها؟ دكتور عظام قال لي لازم عمليه. والمفاصل؟ الكعب من تحت وتعمل عمليه. وبقيه المفاصل ما كانش فيها حاجه؟ لا قبلها ما كانش فيه حاجه. المفاصل لا غير العظمه الشوكيه، بقيه المفاصل كان فيها التهابات ولا حاجه بعد العلاج؟ ايوه رجلي كلها يا دكتور باعصابي كلها بهزه كده، ابص الاقي مش قادره اقف، رجلي كلها شده عليا برجلي من اول فوق كده لحد تحت، وجع في رجلي جامد. ورعشه جامده ومش قادره واعصابي وغير ما خسيت بقى خالص يعني. ليه ما بتاكليش؟ كنت ما كنتش بتاكلي؟ مفيش اكل، مفيش نفس خالص. ما كانش ليا نفس خالص. بعدين؟ والحمد لله يا دكتور، الحمد لله نحمد ربنا. لما خدت العقار دون لولا ستر ربنا يعني الحمد لله ما فيش خالص، بقيت ماشيه على كعب رجلي. لا طب كملي يعني وصلي الكلام لبعضه. ايه اللي عرفك ان الموضوع العقار ده؟ انا متابعه قناه الصحه والجمال. نعم. فببص كده لقيت حضرتك، فخدت الرقم واتصلت، فادوني العنوان ورحت. بعدين؟ بقيت بقى متابعه مع الدكتور صبحي ربنا يخليه، يعني ربنا يكرمه بصراحه. بقالك قد ايه انت معاه؟ انا بقالي دلوقتي 7 شهور مع الدكتور صبحي، بس الحمد لله يعني نحمد ربنا. دلوقتي الموضوع الحمد لله ما عادش فيه كل الحاجات الفظيعه اللي عندك دي؟ يا دكتور بمارس شغلي عادي، انا دلوقتي بكلمك وانا في الشغل. ما شاء الله. وبطلع وانزل ومفيش نهجان، يعني الحمد لله كتير وبقف على رجلي وراحه جايه يعني الحمد لله. والوزن؟ ربنا. وزنك رجع تاني ولا لسه؟ الحمد لله بكتير، حتى وابني لاحظ عليا وجوزي قالوا لي في فرق جامد، وبعدين لما حد بيشوفني حتى في الشغل بيقولوا لي في تغير، وشي بدا يفتح يا دكتور، في حمار في خدودي غير خالص. الحمد لله فرق جامد يا دكتور، نحمد ربنا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وبفضل حضراتكم برضه. بفضل الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. والدكتور صبحي اقول لحضرتك يعني انا اول مره اروح له انا خرجت نفسيا مرتاحه من عنده، من كلامه وريحني نفسيا يا دكتور ومعاملته، مش قادره اقول لحضرتك بصراحه. ما شاء الله. الحمد لله يعني انا لما ببقى في العياده بقول للناس على اللي حصل لي واللي انا فيه دلوقتي. ده انا فيه دلوقتي فرق جامد يا دكتور من بيني دلوقتي ومن ما كنت باخد الحقن. فرق جامد خالص. فنحمد ربنا على اللي انا فيه الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. انا يا ريت اقول، انا نفسي اقول لكل الناس اللي مرضى الكبد ان ياخدوا العقار ده. العقار ده فرق جامد. ولا ياخدوا الحقن؟ يا ريت الناس ما تاخدش حقن خالص. بتدمر يا دكتور، بتدمر. نعم. بتدمر الصحه خالص الحقن. ربنا يطمنك ويبشرك يعني انا هاخدكم معايا لو حد اشتكاني يوم القيامه هاخدكم تدافعوا عنه، لان انا طبعا انا بتكلم باللي حصل لي بالظبط يا دكتور. انا بتكلم بالصدق باللي انا شفته، يعني انا ما ببالغش في اي حاجه. مالكيش مصلحه في الكلام ده. ربنا يعلم، ربنا شاهد على اللي بقوله. مالكيش مصلحه ولا غلط في الكلام ده، مش كده؟ ولا اي حاجه يا دكتور والله، يعني انا بقول على اللي حصل بالظبط. الحمد لله. نيتك نيتك ان ربنا يعني يرزقك ان تشكر النعمه وتوصلها للناس عشان خاطر غيرك يستفيد. ايوه يا دكتور، انا بقول لك ان كل الناس بقول لهم ان انا كنت في وضع ودلوقتي بقيت في وضع خالص. الحمد لله نحمد ربنا.
بعدين يا دكتور يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويخلي له ولاده، هو اللي بقى يجيب لي الحقن يا دكتور. انا ست على قدي كمان يعني فلوسي على قدي يعني موت وخراب ديار. الحمد لله. فهنعمل ايه؟ الحمد لله. كنت بتاخد الحقنه بكام يا رجع لي تاني يعني يا دكتور. كان بكام الحقنه؟ عليا قد كده ورجع لي تاني. كانت الحقنه بكام؟ نعم. الحقنه كانت ثمنها كام؟ الحقنه كانت ب 1080 يا دكتور، وكنت بدوخ عليها كمان. يعني بروح استدريت الاسعاف واروح هنا واروح هنا واجيبها، ما كنتش لاقياها كمان متوفره. البحث عن الموت. ويا ريتني ما خدتها كمان، كنت بجيب المستورد كمان يا دكتور. يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويكرمه كان بيجيب لي المستورد. يعني 48 في 1080. 48 يا دكتور ب 1000، كنت بجيب الحقنه ب 1080 كل اسبوع. 60,000 جنيه. ايوه يا دكتور ايوه. ربنا يعوض عليكي الحمد لله يا دكتور الحمد لله. لا في فرق جامد يا دكتور، دلوقتي بقف على رجلي وبروح وباجي، يعني في نشاط مش قادره اقول لحضرتك، نشاط لدرجه اني بمسك سجاد كده وانا فاضي في شقتي. يعني الانسانه الطبيعيه اللي بتمارس حياتها طبيعي مفيش مشكله بالنسبه لك دلوقتي. الحمد لله خالص يا دكتور الحمد لله. مفيش. كانت الاول انا يا دكتور كنت بتكسف من الناس، صفار في عيني صفار في وشي، لدرجه اني كنت ساعات بداري وشي من الناس. دلوقتي الحمد لله ماشيه بطبيعتي، بياض في عيني خالص، ما فيش صفار خالص، وشي الحمد لله ما فيش صفار. يعني نحمد ربنا فرق جامد. الحمد لله. طب انت يعني البيت كله طبعا كان عيان، مش انت لوحدك، انت الام. يا دكتور ايوه، لدرجه ابني الكبير قال لي لو في انا ممكن اتبرع لك بالكبد بتاعي من حالتي. والحمد لله فرق جامد دلوقتي، نحمد ربنا. يعني طبعا الامور عليا، يعني الوضع الاسري كان متدهور، انت تعتبر اساس البيت والاولاد والزوج. اكتئاب وكان زعل وكانت نفسيتي تعبانه، ما كنتش بتكلم مع حد خالص. امال مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل؟ مكتئبه خالص. مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل والحاجات دي؟ معايا بنت كانت بتساعدني، وجوزي بيساعدني. واحده مريضه والناس اللي حواليها شايلينها. ايوه يا دكتور الحمد لله. دلوقتي فرق انا يعني انا بشتغل وبروح شغلي وباجي وبروح اعمل اكلي وفي شقتي عادي، والحمد لله نحمد ربنا، واقفه على رجلي الحمد لله. الاول ما كانش فيه كده خالص يا دكتور. انا تحت امرك، وانا يا دكتور انا ممكن اجي الاستديو واقول بالظبط اللي حصل لي. ما انت عارفه الشرط اللي يجي معايا هنا لازم تلبس النقاب قبل ما تيجي. ايوه يا دكتور ايوه، اقول بالظبط. البسي النقاب وتشرفيني واستقبلك واستضيفك هنا. ربنا يخليك يا دكتور، ربنا يخليك ويقدرك على الخير ويجعله يا رب في ميزان حسناتك حضرتك والدكتور صبحي. ربنا يبارك فيك، جزاك الله خير. الله يخليك يا دكتور. اتفضل. الله يخليك. السلام عليكم. مع الف سلامه. معانا اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا مرحبا، ازيك يا استاذ صبري؟ ازيك يا دكتور ابراهيم؟ الله يبارك فيك، الف سلامه ليك. الله يسلمك. انا اولا هبدا كلامي بان من لم يشكر الناس لا يشكر الله. الله يبارك فيك. انا بقول لحضرتك جزاك الله كل خير انت والدكتور صبحي خطاب وكل من قام على هذا العقار. امين. لان بفضل الله عز وجل الحمد لله انا كان عندي تلوث في الكبد ودوالي في المريء، وطبعا مع حصول وارهاق باستمرار واستسقاء في البطن. الله كان عندي ميه جامده في البطن. يعني وصلت المرحله دي يا حاج صبري؟ طبعا وصلت دوالي في المريء، كنت برجع دم حضرتك على طول. لا اله الا الله. وكانوا بيلحقوني بالمنظار طبعا وكده، لدرجه ان يعني كنت في يوم من الايام والدتي خلاص يعني خرجوا من الاوضه وقالوا ان خلاص الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، خلاص حاله وفاه ده. انت عندك كام سنه يا حاج صبري؟ تمام. عندك كام سنه؟ انا عندي 38 سنه. 38 بس؟ 38 سنه بس؟ يعني والدك ووالدتك عايشين؟ لا والدي متوفى قبل ما تجيلي الحاله، لكن والدتي موجوده. هي اللي عيانه مش انت؟ لا انا المريض. ما انا عارف، بس هي اللي شايله الهم اكتر مني. ده مش هي لوحدها، ده اهلي وزوجتي واولادي والبيت كله طبعا تعبان بتاعي انا. يعني الموضوع بدأ معاك بقاله قد ايه يا حاج صبري؟ الموضوع بدأ بقاله حوالي معايا 13 سنه حضرتك. 13. لكن ما اهتمتش في الاول لغايه ما كنت رايح في شغل عادي في يوم من الايام، ورحت وانا واقف على المكنه رجعت دم على طول، فراحوني فعرفت ان عندي دوالي في المريء وكده. وطبعا من السنه دي انا متابع مع دكاتره كتير وبروح لدكاتره كتير، وللاسف علاج شمال ويمين وما فيش اي نتيجه. لغايه ما بفضل الله عز وجل متابع قناه الصحه والجمال انا، فشفت حضرتك، فضلت متابع حضرتك في زياده عن شهر او شهرين
اسمع الحالات اللي فيه وكده، وقررت لغايه ما قررت ان انا ان شاء الله اخد الجرعه بتاعت العقار الالماني ده. قعدت شهر عشان تتاكد يعني، عشان تشوف الموضوع عشان اتاكد او اسمع الحالات اللي بتتصل بحضرتك وكده. نعم. فقررت ان شاء الله. على فكره انا كنت جبت علاج برضه عن طريق التلفزيون، جالي من ساعات وما اعرفش ايه، كان غالي جدا برضه، وخدت جرعتين منه ولكن ما كانش فيه نتيجه. ربنا ما اردش بالشفاء. لكن بفضل الله من يوم الشهر بالظبط خدت نمره المندوب واتصلت بيه ووجهني للدكتور صبحي خطاب، جزاه الله كل خير. رحت له من يوم الشهر ووريته التحاليل، كان عندي طبعا الانزيمات بتاعت الكبد عاليه جدا، كانت وصلت 74، والصفرة والالبومين كان واطي، وطبعا كان في خمول وهبوط باستمرار على طول، لدرجه ان انا حضرتك عرضنا على لجنه في الدواء طلعوني معاش من الشغل. ما هو قرار اللي هو بتاع الامراض المزمنه ده. طلعوني معاش لان ما كنتش بقدر اعمل اي حاجه، على طول نوم في السرير، ارهاق، خمول على طول. القرار ده ما بيطلعش غير الناس اللي هم خلاص يا حاج صابر الموضوع بالنسبه لهم انتهى. طبعا. بس بفضل الله من ساعه ما رحت للدكتور صبحي واداني وطبعا كشف بصراحه استقباله، يعني ربنا يجازيه خير، كفايه الاستقبال بتاعه. كشف عليه بالسونار وكده، واداني العقار الالماني واعشاب، وقال لي على نظام اكل شبيه. بفضل الله في خلال الجرعه اول 15 يوم من الجرعه بفضل الله عز وجل يعني تحسن غير طبيعي خالص، لدرجه ان انا اولاد، انا عندي ابني في سنه ثالثه ابتدائي كان دايما يقول لي والدتي ان بابا بيضحك علينا، كنت اوعده مثلا ان احنا هنخرج ويجي اليوم اللي انا هخرج فيه احس ان انا تعبان مش قادر، فكان يجي يقول لي انت بتضحك علينا، انت ما انتش تعبان، انت كنت امبارح بالليل كويس والنهارده كده تعبان وكده. دلوقتي بقى بفضل الله هو اللي بيقول لي الواد، بيقول لي انت اتغيرت خالص يا بابا، هزار معاهم. وكان لما حد يكلمني في الاول كنت ازعل عليه واتنرفز عليه وكده، لكن بفضل الله من ساعه ما خدت العقار ده يعني تغير شامل بجد، صحيا وجسمانيا، حاجه بسم الله ما شاء الله. يا حاج صابر اسمعني بس لحظه واحده وبعدين يبقى رد عليا. احنا عندنا في حسابات الطب في العالم كله، في مصر وفي امريكا وفي اوروبا، لو حصل المرحله دي وصلت لها وفي تليف وفي كسل وصل لمرحله الاستسقاء والدوالي والترجيع دم ورم الرجلين والصفرة، ده ملوش حل غير زرع الكبد لو العمليه نجحت. مع ان طبعا نسبه النجاح بسيطه جدا، ممكن يحصل رفض من الجسم لهذا العضو ويحصل بعدها مشكله ممكن تؤدي للوفاه. انما بتكلم ان احنا ما عندناش ادويه، ما عندناش بدائل تقدر تحسن غير الحاجات اللي ممكن مدير اللي تقلل شويه الميه اللي في البطن، شويه الحاجات اللي ممكن تحسن الحاله العامه، الفيتامينات والمقويات. انما الحاله لا يمكن تتغير، لا يمكن تتراجع، لازم تتطور ولازم تتقدم ولازم توصل بيها لحد غيبوبه الكبديه لحد ما يقضي الله امرا كان مفعولا. انا فعلا كنت باجي عليا اوقات كنت احس ان انا قاعد تايه يعني كنت يعني انت وصلت لمرحله الغيبوبه ما قبل الكبديه. يعني هي دي كانت هو فعلا لما كنت اروح للدكتور اللي انا متابع معاه الدكتور العادي كان يقول لي ده يعني ممكن تجي لك غيبوبه في اي وقت. بفضل الله عز وجل يعني جعلك سبب وجعل الدكتور صبحي بصراحه سبب ان الحمد لله انا عايش تقريبا حياتي، يعني اقدر اقول لك ان انا رجعت يمكن 70% او اكثر، حاله طبيعيه جدا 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 بفضل الله. لا بصدق يا حاج صبري بالله عليك. والله بصدق بامانه بالله انا كنت ما فيش راحه في بطني نهائي الا اذا كنت عطول ال 24 ساعه ابقى عطان ومش حاسس بتعب، لكن ما فيش اي مقاومه للجسم، ما فيش. لكن دلوقتي بفضل الله من ساعه ما خدت العقار والاعشاب اللي الدكتور صبحي ربنا يجزيك عني خير اداها بفضل الله عز وجل، اقعد مع يعني زوجتي بتقول لي انت يعني خفت شويه عشان ما خايفه على الحيه، بتقول لي خفت شويه، فبقول لها الحمد لله بفضل الله انا حاسس براحه جامده في بطني حتى. طب الصفرة اللي في عينيك وفي وشك وجلدك عملت ايه؟ بفضل الله نزلت، كانت عندي 2.5 نزلت دلوقتي بفضل الله، حتى جلد وشي كان اسمر بلون داخل كده يعني مش طبيعي. بفضل الله من الجرعه الاولانيه من وشي بدا يتحسن، الحاله الصحيه يعني اتحسنت جدا. كنت عند الدكتور صبحي امبارح باخد الجرعه الثانيه قال لي بفضل الله ما فيش استسقاء نهائي بفضل الله عز وجل. ما شاء الله. رحت للدكتور اللي انا كنت متابع عنده في بلدي
هو بقى يستغرب بيقول لي انت ده انت بسم الله ما شاء الله يعني انت ماشي على النظام وما اعرفش ايه. قلت له بفضل الله ثم بفضل العقار ده. فبص كده قال لي ايه ده؟ قلت له ده عقار حضرتك دكتور اسمه الدكتور ابراهيم سليمان بيدعي عنه، ورحت للدكتور متخصص في الكبد وكده وادعوني بفضل الله. قال لي يعني ما بقاش مصدق لدرجه ان الدكتور مريض بالكبد. سبحان الله. يعني الدكتور اللي انا بتعالج عنده برضه مريض بالكبد وحاسس صحيه تعبانه. فسبحان الله. طيب ما احنا عايزين نعالجه. ان شاء الله من غير ما اقطع والله. هو بقى طبعا انت عارف الدكاتره لازم نتاكد وكده. فانا بقول عن نفسي انا يعني سبحان الملك يعني ما فيش اي حتى ما فيش اي اعراض جانبيه للعقار ده نهائي. انا بفضل الله لدرجه ان زمايلي في الشغل بيقولوا انت يعني انت عملت ايه؟ في ايه؟ يعني الاول كنت اروح شغلي يعني يروحوا من يعني يلحقوني باي حاجه يقعدوني على الكرسي انام اقعد ساعتين وارجع. دلوقتي بفضل الله بقوم بشغلي كامل بعد ما طلعوني على المعاش من كام سنه. يعني طلع على المعاش من قيمه سنتين. لسه بقى بدات انزل الشغل من اول من حوالي اسبوعين. يعني بعد ما خدت قرار الموت اللي هو لما امراض المزمنه اللي ملوش علاج. انا كنت قعدت ونزلت زوجتي من الشغل فعلا وخلاص مش قادر غصب عني. رجعت تاني دلوقتي ترجع للشغل؟ رجعت بفضل الله رجعت اشتغل تاني وعايش حياتي بفضل الله طبيعيه جدا جدا جدا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا مرحبا. اهلا بيك. ازيك يا دكتور ابراهيم؟ الله يبارك فيك. هي حضرتك انا يعني متجوزه بقالي حوالي 16 سنه او زياده. صراحه كان زوجي كان تعبان. كان يعني من بدايه ما اتجوزته وهو تعبان. كان على طول سخونيه وبلغم وتكسير في جسمه وعلى طول يعني ايه يعني اقل جهد على طول كان يتعب منه وتلاقيه ينام. السخونيه دي مرتفعه جدا. اقعد اعمل له كمادات مش نافع يعني لدرجه كان على طول بقى مضادات حيويه. حقن على طول مضاد حيوي قويه جدا. كان ياخد يعني حاجات يعني قويه جدا مضادات حيويه مع بعض لدرجه كنت بخاف عليه من كتر المضادات الحيويه والحقن. فهو كان يعني بياخدهم مع بعض عشان الحراره تنزل. كان ساعات ما بيستجيبش برضك لا مضادات حيويه ولا حقن. ودمه ياخد وهاري جسمه حقن ومضادات حيويه ومفيش فايده. برضك السخونيه اتدنها فتره معاه وصدره ده بلغم وكحه بطريقه فظيعه لدرجه ان يعني هو كان عنده التعب ده من صغره. يعني مامته كانت بتقول لي ان من هو صغير كان عنده التعب ده. وطبعا كانوا يعني عارفين ان في صدره من صغره فما كانوش عارفين يعني ايه السبب او كده. كانوا بيقولوا ان هو مناعته ضعيفه مناعته كده فهو ده كان السبب يعني. فالمهم بنيت كده حوالي يعني 14 سنه 15 سنه وانا متجوزاه وهو على الوضع ده. اقل جهد على طول تعب وينام فيها ويعني وعلى طول بقى حقن ومضادات حيويه. رحنا لاكبر الدكاتره بتاعت الصدر. رحنا في القاهره رحنا في الزقازيق. قعد يعني لدرجه قالوا له في دكاتره قالوا له انت عندك التي بي اللي هو السل. وادوا له كورس للتي بي كان مضادات حيويه عنيفه جدا لدرجه بقى على نفسه من كتر المضادات الحيويه اللي خدها ديت. ويعني كان بياخدها برضك مفيش تحسن يعني لدرجه ان هو يعني مش عارف كان يعمل ايه. خد كل حاجه ومش عارف ايه السبب لدرجه ان اخوه قال ان هو في جزء في الرئه عنده متليف وان هو ممكن يحتاج لعمليه. فانا قلت له ولا عمليه ولا حاجه انت خد المضاد الحيوي وانت ساعات بتسلك ساعات بتبقى يومين حلو. وكان ساعات الحمد لله رب العالمين يعني حبه كان ايه بعد ما ياخد المضاد الحيوي ده كان ساعات يستجيب بفضل الله. يقعد كده حبه تعبان حبه كويس ومجرد ان هو يبذل اي جهد ولو صغير تلاقي ثاني يقول لي انا حاسس بزنه في رجلي وبعد كده بص الاقي جسمه دفي والاقي بقى دخل في المراحل الثانيه السخونيه وكحه ويعني على طول. والاقيه بقى لدرجه والله كان ساعات يقعد يكح لدرجه يقول لي الحته اللي ناحيه الرئه بتاعته ديت مش قادر ساعات ياخد نفسه عدل يعني مش قادر حتى ان هو يتكلم كتير عشان نفسه مش قادر ياخده عدل وينام وهو قاعد. وانا اللي كان قدامي اقول يا رب اشفيه يا رب يعني وادعي له وكنت مش عارفه اعمل ايه لدرجه ان انا قلت الحمد لله رب العالمين. بس انا قلت يعني دوت يعني لسه شاب
وكده، يعني لو كبر وهو بالطريقه دي مش هيقدر يعني طبعا كلها طبعا اسباب وربنا، يعني الموت ده بتاع ربنا، بس قلت مش هيقدر كده، هو لو كبر وهو بالطريقه دي مش هيقدر يكمل يعني سبحان الله. ده بتاع ربنا طبعا وكله بيد الله، بس كاسباب يعني بقول لك بقى يعني لدرجه كنت ساعات يعني اقعد اعيط كده بالليل واقعد ادعي ربنا يا رب اشفيه يا ربي، والحمد لله رب العالمين. فلدرجه ان هو برضك من قيمه كذا شهر فجاه كده كان برضك موضوع السخونيه، لقيت برضك موضوع السخونيه ياخد في حقن مسيحه، وبعدين في مره جيت كنت داخله يعني بعمل له حاجه عشان ياكلها، كان بياخد بيدي لنفسه هو حقنه في الوريد، طلعت لقيته يعني الحقنه ملويه في الوريد بتاعه وهو مغمى عليه، مغمى عليه خالص، مش حاسس بالدنيا خالص. الله اكبر. المهم رحت قايله انا لله وانا اليه راجعون، والولاد واقفين حواليا، والله افتكرنا ان هو مات، افتكرت ان هو مات، قلت انا لله وانا اليه راجعون. قلت لهم يا ولاد خلاص ما كلنا بنموت، احنا هنروح فين؟ انا لله وانا اليه راجعون، عشان العيال مش يسمعوا. انا كنت خايفه على العيال موت وانا مش عارفه اعمل ايه، قلت خلاص مات. المهم ساعدني يا ماما، لا ده لسه في نفس، لسه في نفس يا ماما. المهم جم الجيران من مدينه الجيران شالوه على المستشفى وراحوا كده، وقعدوا بقى ينزلوا في حاجات وكده لغايه الحمد لله، ما الحمد لله ايه، الحمد لله رب العالمين فاق الحمد لله. كان عايز يسافر السعوديه وكده، فكان في واحد قال له ايه اعمل اللي هي بتاعت الفيروس بي وسي، روح اعملهم وكده. فالمهم لما عمل التحليل فوجئنا ان هو عنده فيروس سي. فصراحه لما الراجل قال كده يعني اكتشفت ان هو الفيروس ده اللي كان عنده من زمان وهو ما يعرفش، لان هو الفيروس ده بيضعف المناعه جدا. فهو بقى اكتشفت ان ده سبب في ان هو المناعه بتاعته كانت ضعيفه واثرت على صدره، كان على طول بقى بيبقى فيه التهابات بقى في صدره وكده، واحنا مش عارفين ايه السبب. فالحمد لله رب العالمين مجرد عرفنا كده هو وبتاع، فخد اللي هو العلاج الالماني دوت، خد العلاج الالماني ويمشي عليه بقى فتره طويله، وده انه بقى ياخد فيه ومشي عليه بس كورس بقى كامل، لدرجه ان هو يعني دلوقتي حاليا ان شاء الله ساعات بياخد 5 كبسولات في اليوم، ويعني مشي عليه فتره طويله بفضل الله، بفضل الله والله سبحان الله، يعني ما شاء الله لا قوه الا بالله، والله كانه بقى بني ادم تاني. يعني انا مش عايزه اتكلم، كفايه ما عادش فيه سخونيه، ما عادش فيه البلغم اللي عنده، ما عادش فيه، عاد بيمارس حياته طبيعي بفضل الله ما شاء الله لا قوه الا بالله، عاد يصحى بدري ويشوف شغله ويسهر يجي لي بالليل متاخر. كان الاول ما يقدرش الكلام دوت ما شاء الله لا قوه الا بالله، عاد عادي يعني زي مثلا يكح زي اي واحد عادي، بلغم زي اي واحد عادي، لكن مش بالطريقه اللي كان فيها والسخونيه. بقى واحد تاني لدرجه ان يعني انا بقول له قلت له الفيروس ده هو كان السبب في ضعف مناعه صدرك، فلما عرفنا بفضل الله السبب وانت يعني خدت اللي هو العلاج الالماني ده، ربنا جعله سبب، خدته بصوره مكثفه، ربنا جعله سبب انه يقضي على الالتهابات بتاعه صدرك، فالحمد لله رب العالمين عشان كده بقيت كويس. فسبحان الله يعني حتى يعني بفضل الله يعني كفايه ان هو قعد بينام طبيعي، قعد بينام حلو، كان الاول بينام وهو قاعد، كان يعني بقى واحد تاني بفضل الله. طب واخلاقه بقت لسه ضيقه وبتنرفز ولا الحاله النفسيه اتحسنت؟